عليكم ورحمة الله. دلوقتي هنركب صامولة الديش بالسلك. هركبها بطريقة سهلة وبسيطة، لأن معظم الإشارة ضعيفة، لأن هي السبب من أسباب الإشارة تكون ضعيفة. هنعدل الحتة ديت كده، بعد كده نجيب السلك الشعر دوت ننزله تحت، وبعد كده هنعدل الحتة ديت هنجيب الكونكتور. أهم حاجة ناخد بالنا إن مفيش سلك شعر جه على سلك النحاس، عشان ما يحصلش قفلة في الريسيفر. والسلك تخين على الصامولة، مش مشكلة، هنضيقها كده هنتأكد إن مفيش سلك نحاس جاي على السلك، مفيش سلك شعر جاي على سلك النحاس. تمام. بعد كده نفرش كرتون بالطريقة ديت، صناديق بكل سهولة. السلام عليكم ورحمة الله.